مساطيل صايمين رمضان والدنيا مسخنه وحات الله تقول مات مكوج. في واحد منهم داير ينوم لكن وجعه السخانه عصر عصر طلع صليب وقام على حيله كده، عاين يمينه عاين شماله، شاف لك التلاجة دي فاتحة كده وبل قام جاري عراه والجماعة جارين بوراه. مسك لك التلاجة دي وكان كشفوها كده، الزول ده مسافة فكه من التلاجة شارب له قريب 20 لتر. أخوه الكبير جا مسكه وقبقبه كده قال له تاخد شنو يا سجم يا حمار انت يا اخي، يا اخي معقول انت صايم اليوم ده كله من الصباح للعصر تقطعه؟ قال له اخوه معقولة يا اخوه ده اذان العصر وحاط الله بيشبه اذان المغرب. آدم جوا. ثلاثة مساطيل ساكنين في بيت واحد، يوم يا زول بيجوا الجماعة قبل ما ينوموا بيدوروا سيجارتهم دي بمزاج، فواحد منهم كده قاعد يعمل حركة غريبة. يومي قبل ما ينوم بخط الترابيزة بخط كوبايتين، واحدة بيملاها موية والثانية بيخليها، صاحبه داك عاين له كده قام ساله دفعة يا دفعة انت يا زول جنيت ولا شنو يا زول؟ يومي قاعد تخط كوبايتين وواحدة بتملاها وواحدة ما بتملاها، مالك يا زول دي حركات شنو؟ قال له يا اخي انت مالك يا اصلي يا اخي داير تفكها مننا، مش داير تعرف انا بخط الكوبايتين دي ليه؟ لانه احتمال اشرب واحتمال ما اشرب. آدم جوا. في واحد عميان فاضل صاحبه عوض السكاري، قال لصاحبه والله انا عندي 100 داير اتزوج وداير افضل من ال100 دي حاجة كده. عوض قال له معقولة يا اخوه وحاض الله نعرسك ونفضل لك من ال100 دي 200 عديله تجيبها بس وانا بظبطها. فاتوا الجماعة عملوا العرس والزفه والهناي شوية. عوض قال لصاحبه العميان سلم على العروس دي مدت لك يدها، قام سلم على العروس كده لقى يدها سمينه. قال لي عوض عوض الله ينعلك وينعل اليوم اللي ولدوك فاق وذاته يا اخي، شكلك جبت بال100 دي كلها. آدم جوا.